يسعد لي مساكم جميعا أو صباحكم بأي مطرح انتو فيه. أنا رباب وهيدي قناتي، يلي بحب قناتي وعجبته يفعل زر الجرس والاشتراك ويحط اللايك لو سمحتوا. أنا عبر هيدا الفيديو بشكر كل من عزاني بوفاة والدي، وإن شاء الله ما بتشوفوا أحزان بحياتكم، ويرحم والديكم إن كانوا عايشين أو طيبين. الرحمة بتجوز على الطيب والميت، وإن شاء الله ما أشوف فيكم شر جميعا. هيدا فيديو عندي قديم، وطبعا لأنه أنا ظروفي صعبة ما عم بقدر أصور بهيدي الأيام أي فيديو، فبقى هيدا الفيديو كنت أنا مصورته فرجيكم لبنان وجمال لبنان بشهر شباط. ساعة بتفرق معنا على الجبل بنكون بالتزلج، وساعة بننزل على الساحل مثل ما شايفين شط البحر الحلو، بنتسبح وبنقعد وبنتشمس. هيدا لبنان الجميل بمناخه وبفصوله الأربعة. وهلأ بترككم مع هالجولة والفرق بين المناخ بالجبل وبالساحل بفصل شباط، شهر شباط. بحبكن كتير، باي باي. شيمو هيدي الك. عم صور شيماء.